طبعا كل الناس بتسأل احنا بنعمل ايه النهارده. عشان تبقوا عارفين احنا للاسف كلنا البط والاكل كله قبل العيد ب4 ايام. ما اكلناش البطه النهارده، اكلناها من 4 ايام على فكره. ونرمين بقى النهارده بصوا عامله شغل عالي جدا جدا مع الولاد. شايفين الحلويات؟ تفتكروا عماد هياكلنا قلقاس في ليله عيد الغطاس؟ والله ما لا. حصل. لا غطاس ايه؟ انا ما غطاس احنا على ولاز. بصوا ابويا عماد عايز ياكل ممبار. ممبار. ما انا باكل اللي انا عايزه كمان على فكره. بصوا ممبار بقى ايه، لسه بيتعمل بقى طازه. انا مشقي نرمين النهارده طول اليوم شغاله شغاله شغاله. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه عيد الغطاس. ماما عملت لك النهارده برتقانه. ايه برتقانه دي؟ ده برتقانه ماما مقطعاها وحاطه شكل الصليب في 4 ناحيات، ايوه. وفي النص في ايه؟ وفي النص في شمعه ومولعينها. كل سنه بتعمل لك كده؟ مش المفروض تبقى بتاكل قصب دلوقتي؟ القصب ده لا بعد الممبار. طب انت هتاكل معانا ممبار؟ اكيد ده الممبار ده انا بقالي سنه مستنيه بقى. يعني انت هتاكل ممبار؟ اه هناكله ممبار يا نرمين بالليل؟ احنا الساعه 12 بالليل بناكل ممبار. احنا عيله بنخس على فكره، خلي بالك. فين البرتقانه؟ مين اللي عمل البرتقانه دي؟ نرمو. حلوه ولا وحشه؟ حلوه. نرمو شاطره ولا وحشه؟ حلوه. طيب بتحب ماما اكتر ولا نرمو؟ نرمو. شاطره.